الرسول الطاهر بركاته وبيت أبيك فإن الملك قد اشتهى حسنك لأنه هو ربك يسوع المسيح ابن الله الحي الذي له المجد الدائم إلى الشعب السادس أرسل جبرائيل الملاك من قبل الله إلى مدينة من الجليل اسمها ناصرة إلى عذراء مخطوبة لرجل من بيت داود اسمه يوسف واسم العذراء مريم فدخل إليها الملاك وقال لها سلام لك أيتها الممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء فلما رأته طلبت من الكلام وفكرت ما عسى أن يكون هذا السلام فقال لها الملاك لا تخافي يا مريم لأنك قد وجدت نعمة عند الله وها أنت ستحبلين وتلدين ابنا وتدعين اسمه يسوع وهذا يكون عظيما وابن العلي يدعى ويعطيه الرب الإله كرسي داود أبيه ويملك على بيت يعقوب إلى الأبد ولا يكون لملكه انقضاء فقالت مريم للملاك كيف يكون لي هذا وأنا لست أعرف رجلا فأجاب الملاك وقال لها الروح القدس يحل عليك وقوة العلي تظللك فلذلك أيضا المولود منك قدوس ويدعى ابن الله وهوذا لصبات نسيبتك أيضا حبلى بإذن في شيخوختها وهذا هو الشهر الثالث لتلك المدعوة عاقرة